ولكن نصيحتي لملك المغرب أنه ورث عن أبيه ما لا خير له فيه، أن إذا جاء الناس يبايعونه ركعوا له. فأقول لملك المغرب: لو علمت أمر الله ساعة يركع لك قومك لترجلت عن صهوة خيلك ولسجدت بين يدي ربك. فاتق الله، إن الله وهو على العرش يرى قومك يركعون لك كما يركعون له، وإن الله لا يقبلها لمحمد عليه الصلاة والسلام ولا يقبلها لأحد أبدا، ولن يقبلها لك. فهذا مما يزول به الملك وتزول به النعم ويسخط به الله، فلا حاجة لك بسخط الله، فلست أهلا لسخط الله أن تتعرض السخط. لا يملك أحد أن يتعرض سخط الله، لا ملك ولا ملوك جملة. فيا ملك المغرب انهاهم عن هذا، ولو ورثوه من قبل، إنك آمرهم وأميرهم وإنهم مطيعوك، فأمرهم بالحق والرشاد وانههم عن هذا، لا حاجة لك بها ولا حاجة لهم بها.